والله يا ماما معي فاطمة. بس دقيقة، بس أنا ما قلت لك بدي مصاري. طيب وإذا ما بدك مصاري شو لكن بدك يا حلوة؟ عمو فيني روح معك على البيت؟ ايوه جديدة هي، على البيت فرد مرة؟ بدي روح معك عشان تعطيني حرام من عندك. إذا مشقوق ما بدكن إياه مو لازمكن أعطيني إياه. ليش وين بيتكم انتو عمو؟ ما عنا بيت، قاعدة أنا وأخي الصغير بهاي الخيمة القريبة من هون. طيب وأهلك وينهم؟ ماتوا بالحرب. والله يا عمو أنا مالي شحادة. بدي أتدفى أنا وأخي لأنه برد كتير. لا حول ولا قوة إلا بالله. ماما قالت لي دير بالي عليه، إذا عرفت هو بردان رح تزعل مني، وأنا ما بدي زعلها حرام. ما مدري إذا بدك خد حق الحرام.